حبابنا خوتنا 48 ولايه. هذا الفرخ شريته jeune، العام تاعو الاول، حاطه في ال cage هنا. كي حل انا نروح من هنا، هو يروح من هنا، انا نروح من هنا. الله يبارك عليه. ريسكيت ريسكيت ريسكيت، حليت الباب، حليت الباب، طلع فوق الشجرة هنا. ريسكيت بها ما عندي، حط ال cage تحت وانا ليها، جا طلع فوق مني. تحسبه هرب انت. والف بيا. كي حليتي تحسبه هرب. نحسبه هرب انا بالك، ولا يتبع الفرخ عنده. ذوك الحكاية بالك غبت عام ونص، كي غبت عام ونص حزن حزن، ما حبش يغني. عام ونص وهو قافل كيما عام نقول. ونص هو قافل، كي جيت انا راح عليا cage cage بكعبة. الله يبارك اخويا. اخويا من الشجرة هذه يروح باطي ما يطلع برا هذاك. هنك باطي يدوش ويرجع، يسيبه دوك هنا يروح للدار وحده. يا خويا بحضوري هذه شفتها تاع يروح لل champ يدوش ويلعب معايا ويجي. غميضه. الله يبارك، الله يبارك عليه. هاي روح، هاي روح هنا. روح هاي، من بعد نشوفوه كيما يلحقك، بعد نشوفوه كيما ما يلحقك. كاش ما والو، ها روح علي، روح علي، روح. ها ويسحت فيه، ها ويجري وراه الفرق، ها بومزين في الارض. واللي عنده فرخ، كاين واحد ثاني شفته ما نذكرش اسمه، مش من الولاية من هنا، الفرخ يتبع فيه ويخرج cage cage. تسمى قاعد طاقي فيه. انا اعطيك صح، فرخ يتبع فيه ويخرج عليه على وجهه cage cage، بصح هذا كون نسيبه هذا دوك ونروح هنا، يعرف ال quartier، يبقى يدور في ال quartier، يدور. روح. يدور. تروح هاي من ترى، لعبها مروح، لعبها مروح. هاو الفرخ اخوتي. على الكتوت برك، على الكتوت. هاو الفرخ اخوتي. فرخ واحد. هاو لحقوا ها. اه بتجيني اسمع، وكاينه لقطة واحدة اخرى، كاينه لقطة واحدة اخرى ثاني ياسمع، في الدار نتغطى رياض بالزوره، نقول لخويا سيبه، يعرفني يا خويا، يطلع فوق الزوره. يعرفك وين. يخرج. راقد. يخرج يبقى يغني ونحل نجبد الزوره. نحي. يخش يرقد معايا، وعلى الساعتين تاع الليل نوض، الدنيا ظلمه كامله، عيط له شيكو يدور، نقول له غني، يغني، نقول له روح cage cage، يروح cage cage بكعبته، كل الدنيا ظلمه، ومسكين نلقاه مبربس لتحت، طايح لتحت. الله يبارك. بالتجربة دي نهضر برك بصح. بهم قاعدين يشوفوا اخويا، هاي نعتذر. هاو طرز اخويا ها. ومطايا كاين حاجة واحدة اخرى، يتبعني انا ويتبع يما، كنت غايب انا عام ونص، ننظرك يما هي قايمة بها، نستحب نسيبه درك نروح انا في ال quartier، يبقى يدور في ال quartier هنا، يدور يدور يدور، واحد يضربني يطاكيه، زعما يضربني واحد يطاكيه.